اهلا بكم في حلقه جديده من قناه تكتيكانو وتحليل قمه الجوله السادسه من البريمير ليج. ليفربول تشيلسي، شوف مع بعض شكل الفريقين الدفاع والهجومي، افكار كلا المدربين وتحليل الاهداف. يلا بينا علشان نشوف كل التفاصيل. ليفربول من دون الكرة ضد تشيلسي طبق 4 اشياء. اول حاجة الضغط على دفاع تشيلسي وخط الدفاع والاظهرة في الثلث الاول، وبالتالي بيجبرهم على تمرير الكرات الطولية واللي غالبا كانت بتكون من نصيب لاعبي ليفربول لسرعة ثلاثي الوسط فابينو وهندرسون وفينالدوم في الارتداد والمساندة مع لاعبي خط الدفاع، وبالتالي بيخلقوا كثافة عددية بتساعدهم على كسب الكرات الهوائية. وهنا حالة تانية ضغط عالي على تشيلسي، وكيبا بيلعب التمريرة طولية عند أزبيليكويتا في الجهة اليمنى، فينالدوم بيتقدم يضغط على أزبيليكويتا، وكل لاعب من تشيلسي معاه لاعب من ليفربول. وهنا حاله ثالثه كيبا بيلعب تمريره طوليه علشان ما فيش خيارات تمرير متاحه امامه في الثلث الاول، وبالتالي بتكون من نصيب لاعب الوسط لليفربول 4 ضد 3. وهنا كمان تمريره طوليه من توموري علشان كل لاعب من زملائه مراقبين من لاعبي ليفربول، وبتكون من نصيب لاعبي وسط ليفربول لسرعتهم في الارتداد الدفاع وخلق الكثافه العدديه. حاله كمان مكرره ضغط عالي وكل لاعب مع لاعب، ويتم الضغط من فابينو على جورجينو، وبالتالي بيلجأ جورجينو للعب على الاطراف. وهنا حاله كمان بيتم الضغط على أزبيليكويتا في الجهه اليمنى، وكل لاعب من الليفر مع لاعب من تشيلسي. وهنا كمان حاله بنفس الوضعيه، كل لاعب من الليفر مع لاعب من تشيلسي. وهنا حالة ايضا بنفس الوضعية، وكمان حالة من الشوط الثاني 5 ضد 5، وهنا زي ما احنا شايفين بتتكرر بنفس الفكرة. وعلى فترات من الشوط الاول الليفر كان بيتنازل عن الضغط وبيقف وسط الملعب علشان يخرج لاعيبة تشيلسي من ملعبه، وبالتالي بيتم الضغط على حامل الكرة من بداية من الوسط مع رقابة خيارات التمرير امامه. وهنا زي ما احنا شايفين سرعة استرجاع على الكرة لقرب خطوط لاعبي ليفربول، وتقدم فيرجيل فان دايك للضغط على ويليان البرازيلي. ثالث حاجة عملها الليفر هو الدفاع عن الكرة بعد فقدانها، وهو ما يسمى بالكونتر بريسنج او الضغط العكسي لسرعة استرجاع الكرة في اقل عدد من الثواني، وبالتالي بقلل من هجمات تشيلسي المرتدة. رابع حاجة عملها الليفر من دون الكرة هو الدفاع في ملعبه امام حارس المرمى بخطين دفاعيين 4-5-1 مع عودة صلاح وساديو ماني لمساندة لاعبي الوسط. هجوميا ليفربول ما صنعش فرص كتيرة على تشيلسي مقارنة بالخمس ماتشات الماضية في البريمير ليج، لكنه الليفر كان خطر جدا من بعد ما بيسترجع الكرة في ملعب تشيلسي بيتحول هجوميا. وهنا تمريرة مميزة من فابينو عند ساديو ماني في انصاف المساحات ما بين أزبيليكويتا وكريستنسن. تمريرة تانية من ساديو ماني عند فيرمينو وخلف كريستنسن. وتمريرة ثالثة زي ما احنا شايفين من فابينو عند ارنولد في المساحة الخالية ما بين ماركوس الونسو وتوموري. وهنا كمان تمريرة طولية من ارنولد في المساحة الخالية انصاف المساحات عند محمد صلاح. الحقيقة عجبني جدا تطور فريق ليفربول مع يورجن كلوب في التعامل مع الكرات الثابتة سواء دفاعيا او هجوميا، فبيحضروا ليها بشكل مميز جدا. هنا الحائط امام الكرة والفاول لارنولد، ولكن محمد صلاح بيلعبها بالكعب علشان الكرة تكون في منتصف الدايرة، وبالتالي بيفتح زاوية للتسديد لأرنولد من خلالها يقدر يسجل وهو المرمى مفتوح تماما أمامه في الجهة اليمنى. وفي الهدف الثاني ظهر أيضا تحضير ليفربول لفريق تشيلسي اللي بيدافع في الكرات الثابتة بنظام دفاع المنطقة، وهو مطاردة الكرة وليس الخصم اي اللاعبين. وبالتالي هنا ليفربول يعمل ايه علشان يعمل لهم الخلل؟ بيضع ساديو ماني وفان دايك ما بين خط دفاع تشيلسي اللي بيطارد الكرة، وبالتالي بيعمل لهم خلل دفاعي. وهنا فيرمينو واقف على قرب علامة الجزاء في مساحة خالية لانه غير مراقب، لانه قلت انه تشيلسي مش بيدافع رجل لرجل، وبالتالي هنا فيرمينو لوحده. وهنا صورة اوضح كل لاعبي تشيلسي مركزين على الكرة، وفيرمينو هنا لوحده بالقرب من ال6 ياردة وعلامة الجزاء، وبالتالي هنا فيرمينو هينطلق على الكرة ويقدر يسجل الهدف بكل سهولة. ايضا تشيلسي من دون الكرة عمل نفس ال4 اشياء اللي كان بيعملها ليفربول. تشيلسي كان بيدافع ضغط عالي على الثلث الاول، وكان بيظهر من دون الكرة اثناء الضغط بال4-2-3-1 من خلال تضييق المساحات ولسرعة استرجاع الكرة. وهنا ايضا بيتواجد 5 لاعيبة من لاعبي تشيلسي على حدود ال18 لانتظار التمريرة من حارس المرمى. في حال قرر الحارس اداء التمرير عند روبرتسون هيتم الضغط عليه من ويليان او كانتي،
وفي حال مرر في يمينا عند ارنولد فيتم الضغط عليه من ماسون مونت او كوفازيتش. وهنا ايضا الضغط الجانبي ورقابة كل لاعب مع لاعب، وهنا ايضا كل لاعب من تشيلسي مع لاعب من ليفربول، وبالتالي حارس المرمى مجبر على تمرير الكرات الطوليه. واكتر حاجه عملها تشيلسي من دون الكره هو التمركز بالقرب من وسط الملعب بخطوط متقاربه وخلق كثافه عدديه على لاعبي وسط ليفربول. هنا 5 ضد 5، وهنا ايضا ابراهام وماسون مونت معاهم ماتيب وفان دايك، وكل لاعب من ليفربول معاه لاعب من تشيلسي. وهنا حاله بتوضح نفس الفكره. ايضا تشيلسي لما كان بيفقد الكره في ملعب ليفربول كان بيحاول يسترجعها بسرعه من خلال الضغط على حامل الكره ورقابه خيارات التمرير امامه. وهنا كمان حاله في وسط الملعب خلق كثافه عدديه لاعبي تشيلسي 4 ضد 3 من الليفر، وبالتالي ويليام بيسترجع الكره بكل سهوله. من لو نتذكر بدايه الموسم مورينيو كان انتقد فريق تشيلسي لامبرد بسبب المساحات الكبيره اللي كانت بتظهر بين خطوط الخصم الدفاعيه، وخصوصا ضد مانشستر يونايتد في المباراه اللي خسرها تشيلسي بنتيجه 4 أهداف مقابل لا شيء. ولكن تشيلسي حاليا مع لامبرد تطور جدا، والفريق بقى بيظهر بنظام الكومباكت من دون الكره، وكل اللعيبه بتشارك بالحاله الدفاعيه. زي ما احنا شايفين هنا خطوط متقاربه جدا، ال10 لعيبه موجودين قريبين من بعض، وبالتالي بيضيقوا المساحات وبيصعبوا جدا المهمه الهجوميه بالنسبه لفريق ليفربول. هجوميا تشيلسي كان افضل وكان اخطر وكان بيوصل بطرق متنوعه. اول حاجه كان بيعملها تشيلسي لامبرد انهم كانوا بيجمعوا اللعب في جهه ومن ثم تمريره في المنطقه العكسيه في الجهه الخاليه عند ماركوس الونسو، وهنا نفس الحاله بتوضح نفس الفكره. وهنا ايضا حاله ثالثه بتوضح نفس الفكره. وهنا ايضا حاله رابعه من الشوط الثاني تمريره من توموري عند ازبيليكويتا في الجهه اليمنى. حتى هدف كانت بدأ من نفس الفكره، لاعبي ليفربول كلهم بيدافعوا في الجهه اليمنى، وهنا تمريره من كوفازيتش في الجهه العكسيه عند ازبيليكويتا. ازبيليكويتا مرر عند كانتي اللي بينطلق في المساحه الخاليه ما بين المتاخر فابينو وما بين فينالدم. بعدها كانتي هنا بيستغل سرعه فابينو للقدوم، وهنا كانتي بيعمل الدوران وبعدها بينطلق في المساحه الخاليه ويضم على ال 18 علشان يسجل الهدف. ايضا تشيلسي كان بيوصل من خلال مهاجمه ابراهام اللي عنده القدره انه يقف على الكره ويستهلك عليها الوقت لانتظار زملائه القادمين من الخلف، سواء في التحولات الهجوميه واللي كانت فعاله مع ابراهام وماسون مونت وويليان وكانتي، او اثناء التواجد بين الخطوط لطلب الكره اثناء الاستحواذ. حاله تانية هنا بتوضح وجود ابراهام واستناد زملائه عليه في التحولات الهجوميه. حاله ثالثه بتوضح تمركز ابراهام الذكي جدا في انصاف المساحات وبين قلوب الدفاع ماتيب وفان دايك لطلب الكره من كريستنسن ومواجهه المرمى. حاله رابعه بتوضح تواجد ابراهام في وسط الملعب واستلام الكرات الهوائيه سواء من قلوب الدفاع او الحارس كيفا. ولان ليفربول بيدافع دفاع متقدم فبالتاكيد بتظهر مساحات خلف خط الدفاع. المساحات دي كان بيستهدفها تشيلسي من خلال تمرير الكرات الطوليه من كورتزوما عند ماركوس الونسو في الجهه اليسرى خلف ارنولد. بالمناسبه فرانك لامبرد قدم مباراه مميزه تكتيكيا ضد ليفربول، ولولا اقدام لاعبيه في اللمسه الاخيره لخرج بنقطه تعادل على الاقل. هنا كره ابراهام اللي سددها وتالق فيها الحارس ادريان، ولكن كان ممكن ابراهام يعمل عرضيه لماسون مونت ويسجل الهدف بكل سهوله. وهنا هجمه تانية ايضا ابراهام لما استغل كره ازبيليكويتا العرضيه في المساحه الخاليه. وهنا ايضا كرة باتشواي اللي ضيع عدة فرص وكرات رأسية قبل نهاية اللقاء. وهنا ايضا الفرصة من ماركوس الونسو كرة عرضية مميزة في المساحة الخالية عنده ماسون مونت، ولكن اللمسة الأخيرة لم تكن موفقة. وبكده أكون وصلت لختام الحلقة. في النهاية ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو لو عجبكم، سبسكرايب للقناة وتفعلوا الجرس علشان توصل لكم التحليلات أول بأول. كان معاكم أحمد سيد، قناة تكتيكانو. دمتم في رعاية الله.